شوية مي، مو هواية، واخذ لها ماجي واخلي وياها شوية شكر، لان انا راح اسويها صفرة، ما اسويها حمرة، ما احبها حمرة، مثل ما تسوون الشجر، كأنما مسوين شجر، بس طعمها بالخيار كلش كلش طيبة. وشوفوها شلونها. أنا كانت عمتي الله يرحمها ويرحم أهلكم، كانت قبل هي تحبها شوية، أسوي لها إياه. تعرفون أمهات قبل كل شي يريدن يشتهن، خطية الله يرحمهن. وحدة وحدة حبايبي شباب قلبي، تنسونا بلايكاتكم ومشاركتكم كلش كلش، ما تسوون لايك ولا تسوون مشاركة، شنو الأسباب ما أعرف، وليش حبايبي شباب قلبي انتو شنو اللي يخليكم ما تسوون، ما تعجبكم القناة؟ قولوا لي إذا ما تعجبكم القناة، ما فيها شيء. إذا أنتم تسوون قناة تسوون لايكات ومشاركة، عليش تسوون نتعب لعاد ونعلمكم على الأشياء اللي ما تعرفونها انتو. أنا نشوف هذا كبر وأريد تعلوم حبايبي شباك قلبي انتو، لا تنسونا باللايك والمشاركة، ممنونة من عندكم ورحمة الله والديكم، بارك الله فيكم. علي سووا مشاركة ولايك حبايبي، مع السلامة. إن شاء الله من تكمل وأصبها ويا التمن شعرية، إن شاء الله يا رب تعجبكم.